الماء هو التحدي الأكبر لجيلنا، وبما أننا في الأطلس المتوسط المسؤولية علينا كبيرة بين العلم، الوعي والعمل الميداني. كينطلق حدث هو الأول من نوعه، مهرجان الماء بخنيفرة من 10 حتى ل 14 يونيو. خنيفرة غادي تحول لقطب وطني لنقاش مستقبل مواردنا المائية، ماشي غير مهرجان بل ملتقى علمي كيجمع الخبراء والباحثين ورشاد للشباب باش نبنيو ثقافة بيئية جديدة وحملات ميدانية لحماية الغابات والبحيرات. وباش نزيدو نرسخو هذه الرسالة، سباق خنيفرة غادي يكون تظاهرة رياضية باش نقولوا بصوت واحد الماء أمانة. علاش خاصك تحضر؟ باش تكون جزء من الحل وتعيش تجربة ثقافية وفنية استثنائية. مهرجان الماء بخنيفرة كون جزء من الحكاية.